بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بتاريخ النهاردة إن شاء الله 19/4/2022 معانا أحدث سوفتات لأجهزة سيناتور الحاملة لسيرفر فانكام. طبعا السوفتات بأحدث القوائم والإضافات الجديدة لسنة 2022. السوفتات لرسيفرات سيناتور A10 وسيناتور A20 وسيناتور B200. معانا الثلاث سوفتات، كل سوفت خاص بالجهاز بتاعه، وطبعا في معاهم ملف قنوات بأحدث الترددات والقنوات الجديدة لسنة 2022 ينفع للثلاث الرسيفرات. طبعا كالمعتاد هسيب لكم لينك او رابط السوفتات وملف القنوات اسفل الفيديو في صندوق الوصف. يا ريت لو اول مرة تشوف القناة يا ريت تدعمنا باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك مني كل ما هو جديد ان شاء الله. ندخل بقى على طريقة تحميل ملف القنوات او السوفت، كلها طريقة واحدة.